جاي شو عم تعمل؟ وين رايح؟ لا تكبر القصة زيادة، مو مستاهلة. شبك امي، وين راح فكرك؟ هي ما انا الي خربطت فيها بالمطار ورايح رجعها. جاي فينا نقعد نحكي شوي مع بعض؟ أنا لهلا ما فهمت بالضبط شو سبب فصلك من الجامعة. بدي أعرف شو الشيء اللي خلاك تعصب لدرجة إنك تضرب الدكتور. اي دوكا راني رايحة نشوف انسانه بزاف عزيزه عليا، تقدروا تقولوا صاحبتي تاع الصغر، ملي كنا في الصغر قرينا في CEM كيف كيف، lycée كيف كيف، برك la fac ماشي كيف كيف. donc جات من l'Angleterre، هما تعرفوها كامل سيليا. انا صحاباتي كامل كيتاو البلاد، يعني صحاباتي تاع الصغر نصهم كامل كيتاو l'Algérie. donc كاين وحده غير كيما جات من فرنسا، وسيليا جات من l'Angleterre. وسقسيتوني قلتوا لي بوشرا ما تلاقيتيش بسيليا، كيفاش ما تلاقاش بها؟ انا وسيليا بكري في ال lycée كنا موس واحد يقطعنا voilà. donc قلت لها نخرجوا نروح نشوفها، توحشتها. جات le premier jour تاع العيد، donc هاد السمانه كانت شوية occupée. donc اليوم تشوفوها معايا في les stories، توحشتها بزاف. ولفتونا كيف كيف، الصيف كامل العام اللي فات جوزناه كيف كيف. تبعوا les stories، شوفوا معنا راني توحشتها. جينا directement لل karting parce que حنا نلعبوا بزاف لهنايا. donc ça fait 6 mois ولا 5 mois ملي ما شفتهاش. انا وسيليا نجيبوها غير في الصيف. في الصيف نجيبوها كيف كيف، بحر piscine. تبعوا les stories. واش رايك في الكارتينغ عمري؟ لازم نقول لهم شوية الحماس هكا كي ندخلوا. En tout cas it was amazing. نلعب bien. ديت la deuxième place. شوفوا ملي بديت نلعب في الكارتينغ ملي كنت صغيرة jamais ديت la première place، toujours ندي la deuxième parce que les garçons يلعبوا bien. donc كنا équipe كبيرة، كلاسيت la deuxième. سينيا قبل الاخرى sixième place. معليش عمري نعلمك. هاي لك بوشرا بلاصة deuxième. كاين شاهين هو قبلي، ومن بعد بوشرا، من بعد الياس، من بعد صحيب، من بعد ايميليا، سيليا. سيليا قالت نربح. شوفوا سيليا، هاي بوشرا deuxième place. جيت مع دراري، شاهين ال premier place، هو le premier، ومن بعد انا deuxième، ومن بعد الياس troisième. oui شيكولا تاع الكارتينغ انا من الاخر. voilà هذه هي صاحبتي تاع بكري سيليا، نموت عليها. donc الناس اللي هضروا فينا نقول لهم عند ربي ان شاء الله. انا كنت بعيدة، عيب عليكم، كنت بعيدة. نموت عليها صاحبتي. كاين بزاف، كاين وحده هضرت فينا هي وسيليا، نقول لها حسبي الله ونعم الوكيل. انا كنت بعيدة. normal خليها على ربي سيليا. ان شاء الله ان شاء الله. هاي جات دوك الصفاء نقلبوها بقوة. هاد العام الصيف برعاية la piscine والبحر. باينة هادي. déjà غدوه انا موجدين لهم حاجة الشابة.